انا بحب الافكار اللي بتيجي على دماغي قبل ما اشرب النسكافيه. انا بتبقى وعي مدرك ووعي صحيح. يبقى عم تحكي عن قلة خبره لانك بالعكس، نتيجة افكار. هيدي هلوسه انطبخت على نار هادي بالليل. ماما قبل النسكافيه هيدي هلوسه، خير ان شاء الله. هلا انا عمري 45. هلا ايه؟ وانت عمرك 54. مين قال لك انا بدي اقول قديش عمري؟ شو المشكلة حبيبي؟ انا بشهر 8 بصير عمري 55، بدي cadeau. العمر كله يا عمري. تفضل شو بدك؟ ليه الواحد بضل عم بيعد تقدما؟ ليه ما ببلش العد العكسي؟ يعني انا هلا مثلا سنة الجاي لازم يكون عمري انه لازم maximum اعيش بعد 25 سنة، ما بدي اعيش اكثر من هيك. بصير بقول مثلا 25، السنة اللي بعدها 24، بنعد تنازليا قد ايه بقيان كم سنة، 23، 2، بتصغر، بلش تصغر. اخر سنة بتحس حالك خلص انت ختيار ما قادر من هول شي سنة. هلوس هلوس. هلا منه بيعطي push هيدا الشيء انه انت بلش العد، ما هو بلش العد العكسي، ده بده يعيش الانسان. صح. هلا لو ما زبطت على القد، هي الاعمار بايد رب العالمين، ما حدا بيعرف ايمتى بيموت، بس انه بيبقى عامل target انه والله بقيان لي هالسنتين خليني مثلا اعيشهم مثل ما انا بتمنى، مش ناسيين حالنا وهيك تركينا على. بتمنى كثير اشياء يا حبيبي. اول شيء سافر لعند ماما. قومي الله معك. ثاني شيء ابقى هونيك. والله العظيم انت بتأمن علي بتتركيني؟ انا ما بأمن عليك، بس ايه بتركك ما عندي مشكل، بس انا ما بأمن عشان ما العالم يفكروا بتأمن علي انه بروح بعزل. لا ما بأمن عليك، دير بالك على حالك وتاكل منيح وتنتبه على صحتك. لا انت زلمة، انت سافرتي 5 ايام نزلت 2 كيلو. انا خليني اقول كلمة حق بالحياة، ما نبلش كذب على وفي ناس بيحبوا يستوعبوا افكار الاخرين، وفي ناس ما بيحبوا يستوعبوا افكار الاخرين. هلا صحيح انا بس عمري 45 سنة، لانه قلال ولانه كتار، بس من اللي شفناه حوالينا تأكدت أفكاري مع الأيام إنه الشاب الرجل بيخلق يا إما هو إنسان شريف ونزيه وعينه شبعانة، يا بيخلق هو كيف بدي سمي بدي سمي ايه بدي اقولها مش بلا اخلاق ومش نزيه وعينه لبرا ويعني عيب الشوم. فهي خلقه، ما دخل مرته حلوة بتهتم فيه، ما دخل. في ناس sorry بيلحقوا كلاب بالطريق يعني. فالله يستر علينا وعلى العالم. فانت زلمة خلقه الله محترم، وهيدا اكثر شيء بحبه فيك. الباقي كله عاطل، ما انا كرمال هاي كرمال هاي النقطة متعبشه فيك يا كبير، لانه صرت نادر بهذه الايام. انت شخص طيب ما في منك كثير. خديني اشتري لي ثياب، اسبدرينات. ليك اول ما اروح لاشتري لحالي اسبدرينات وثياب بنروح مع بعض. خيي هي عم تبعت، صرنا ملطو، صرنا 4 سنين بنلطوش بامي لتبعت لنا مصاري. هي فكرة عم يا ماما انه فيديوهات يا لا هو عن جد ام الجوج بعتي لنا هيك قرشين، قولي لنا مثلا. بس حبيبي اصلا الاسترالي بيوصل لهون رايح 3/4، يعني اذا تلفنت لي ماما بعثت لك 100 دولار 70 دولار، هم مش عارفه انه 70 دولار ما تطلع غدا. مين بده يدفع ticket الطيارة؟ جميلة. بحاجة لتبرع ب ticket طيارة على أستراليا. مين بده يتبرع؟ 5000 ال ticket الطيارة. 5000؟ ايه. اعطونا حق ال ticket ونحن نبطل نزور ماما. بشوف صورها، بدق لها video call. على كل حال يا كبير، شو رأيك تفاجئني اليوم وتغديني انت وما انا ما اطبخ؟ انا مش مرتاح للفيديو من اول. عم بمزح معك، خلص بطاطا مسلوقة.